السلام عليكم. الوغ اليوم الدرس اليوم هو اكسبريمي لو بوت، يعني لو بوت هو الهدف. لو بوت هو الهدف، نعبروا على الهدف ديالنا من خلال الجمله التاليه. Il m'a prêté son dictionnaire, je peux faire la traduction. هنايا عندكم جوج ديال الجمل، كاينه لا بروميير فراز حتى الفاصله il m'a prêté son dictionnaire. La deuxième phrase هي je peux faire la traduction. الوغ هنايا شنو معناها؟ سلفني، عطاني يعني سلفني الديكشنير ديالو، داكوغ. الجمله الثانيه باش نقوم بالترجمه. اذا كيف ما قلنا الدرس اليوم هو الهدف. فضلكم نتوما فين هي الجمله اللي فيها الهدف؟ لوش لا بروميير فراز ولا لا دوزيام فراز؟ الوغ سلفني الديكشنير ديالو، علاش سلفوا ليا؟ باش ندير الترجمه. الوغ الهدف ديالي هو انني ندير الترجمه، اذا الهدف هو اللي كاين في لا دوزيام فراز. الوغ لا فراز اللي فيها جو بو فيها ترادكسيون هي اللي فيها لو بوت. ودائما في هذا الدرس هذا دائما لو بوت تيكون في لا دوزيام فراز، ما تيكونش في لا بروميير فراز، داكوغ. فوالا دابا اللي مطلوب منا اننا اون فا اكسبريمي لو بوت، خصنا نعبروا على لو بوت في هذه الجمله، يعني خصنا نكونوا حافظين لي زيكسبرسيون ديال لو بوت. في هذا الدرس هذا كاينين جوج ديال انواع ديال لي زيكسبرسيون. كاينين لي زيكسبرسيون ديال لو بوت اللي كيتبعهم لو فيرب في لو سوبجونكتيف، وكاينين لي زيكسبرسيون ديال لو بوت لو فيرب كيتبعهم في الانفينيتيف، يعني كيبقى في الاصل تاعو ما كيتصرفش. امتى غنستعملوا هادو ولا هادو؟ ما عندناش الاختيار، يعني كاينه قاعده خاصه. الوغ بالنسبه قبل ما ندخل ليكسبرسيون نشوف بعدا لا بروميير فراز، نجبد لو سوجي ديالها. الوغ شنو هو لو سوجي؟ لو سوجي هو il. لا بروميير فراز هذا هو لو سوجي. لا دوزيام فراز لو سوجي هو je. لاحظتوا بانه il و s ماشي لو ميم، بardon il و je ماشي لو ميم سوجي، يعني ماشي نفس لو سوجي، ماشي نفس الشخص. il هو و je انا. اذا هنايا كاين سوجي ديفيرون، يعني لو سوجي سميتو لا فراز الاولانيه لو سوجي ديالها مختلف على ديال لا دوزيام فراز. اذا هنايا منين تيكون عندنا ملي تيكون عندنا دو سوجي ديفيرون، alors expression دو بوت، ملي تيكون عندنا دو سوجي ديفيرون يعني مختلفين، واحد ماشي بحال الاخر، كنستعملوا كنتبعوا لو سميتو لو سوبجونكتيف. alors expression de but pourquoi pour les phrases اللي فيهم sujet différent، يعني ماشي نفس لو sujet différent. alors ملي تيكون عندك sujet différent، les expressions اللي غنستعمل هما كالتالي. غنستعمل كاينه pour que, afin que, à seule fin que, dans l'espoir que. نشوف الاخرين اللي خصني نكون عاقله عليهم. alors à seule fin quand, dans l'espoir que, de manière que, de façon que. alors هادو الى لاحظتوا سورتو هاد الاخرانيين de façon que, de manière que، كنا شفناهم في واحد الدرس ديال لا كونسيكونس، لا كونسيكونس. الوغ ردوا لهم البال باش كنعرفوا باش كنفرقوا بيناتهم. هادوك اللي شفنا هنا غنتبعوا لهم لو سوبجونكتيف. لو سوبجونكتيف هو اللي غيتبع هاد لي زيكسبرسيون. هذيك دو فاسون كو، دو مانيير كو اللي كنا شفنا في الدرس ديال لا كونسيكونس، الفرق بيناتهم هما ان هذوك ديال لا كونسيكونس لو فيرب اللي كيتبعهم ما تيكونش مصرف في لو سوبجونكتيف، تيكون مصرف اما في البريزون باسي كومبوزي فيتور امبارفي، ما مصرفش لو سوبجونكتيف بريزون. الوغ كو هادو باش تعرف بانه راه ديال لو بوت، لو فيرب لو فيرب اللي تيجي من موراهم تيكون مصرف في لو سوبجونكتيف، داكوغ. وانتم ما تصدعوش راسكم بهم، اللي مهم عندكم هما هاتو تحفظوهم، راه هما اللي كيتحطوا بزاف. الوغ دابا كيف ما قلت لكم امتى غنستعملوا هاد لي زيكسبرسيون؟ الا عندنا لي سوجي ديال لا بروميير لا دوزيام فراز مختلفين، ماشي نفس لو سوجي. مثلا هنايا ما مير، مون بير، جو، tu، لا فواتور، لو بوليسيي، يعني ماشي نفس لو سوجي.
الوغ دابا غنطبقوا هادشي غنشوفوا كيفاش غنديرو. بيان سور لو فيرب ليكسبرسيون ديال لو بوت فين غنديروها هنا. علاش؟ حيت الجمله اللي فيها لو بوت هي هادي، غندخلو ليكسبرسيون هنايا، ولكن نتابعوا لو فيرب بوفوار مصرف في لو بريزون غنبدلو ليه لو طون ديالو، غادي يرجع في لو سوبجونكتيف، وهنايا غنستعملو فيها لو سوبجونكتيف بريزون. وغادي ندير باش نقربكم شويه باش ما نمسحاش لكم، غادي نكتب لا بروميير فراز ما كنقيسهاش، وغادي نقول il m'a prêté son dictionnaire d'accord, il m'a prêté son dictionnaire. Voilà, alors l'expression الجمله اللي فيها le but هي je peux faire la traduction. هنايا غندخل اي اكسبرسيون من هادو صحيحه. انا مثلا غندير pour que d'accord، وغنتبع عليها je، ولكن لو فيرب بوفوار انا مصرف في لو بريزون انا غنردو في السوبجونكتيف على حساب القاعده. داكوغ، القاعده كتقول لي خاصني نستعمل لو سوبجونكتيف، وغادي نقول بور كو، يعني خاصكم تكونوا نتوما حافظين لو سوبجونكتيف. هكنا ديك الساعه خدمناه كو جو، وغادي ندير puisse داكوغ، que je puisse faire la traduction. هادشي اللي كيتبدل faire la traduction، يعني هذا الدرس هذا ما تستهلوش به داكوغ، حيت الامتحان مثلا سميتو تيقول لك اكسبريم لو بوت دون لا فراز سويفونت، ولا هو كيحدد لك ليكسبرسيون ديال لو بوت انت خاصك تدخلها وترد البال، حيت كاين كاع اللي كيدير بور كو وكاين انسان ما كيصرف هذا لو فيرب وكتحسب ليه خطا. صافي، نشوفوا دابا اون اوتر فراز. هاد لي اكسبرسيون حاولوا انكم تقيدوهم. شوفوا دابا اون اوتر فراز، مثلا واحدة أخرى نشوف. Je prends le bus. Je partirai. Je partirai مثلا à l'école. Je partirai à l'école. هنايا لاحظتوا بانه عندك دو فراز، كاينه لا بروميير فراز وكاينه لا دوزيام فراز. عندك جوج ديال الجمل. دائما كيف ما قلت لكم الجمله اللي فيها لو بوت فين كتكون هي رقم جوج. اذا هي رقم جوج هي هادي. هنا فين كاين لو بوت، ما عمر الجمله الاولى كيكون فيها لو بوت نهائيا. وهنا قال لك اسيدي ندخلوا اون فا اكسبريمي لو بوت، غادي نعبروا على لو بوت في الجمله، يعني ليكسبرسيون ديال لو بوت خصها تجي هنايا. اول حاجه كيف ما قلت لكم ماشي غير نجيو انا حافظه دوك اللي كنت قبل كتبت لكم انا نتوما حافظينهم مثلا ياك، ولكن شوفوا هنايا مزيان لاحظوا غتلقاو بانه جبدوا لي سوجي هو الاول. لا بروميير فراز ديالها هو جو، لا دوزيام فراز هو جو، يعني نفس لو سوجي. اذا منين هو نفس لو سوجي ما يمكنش نستعمل هادو اللي فيهم اللي كيتبعهم لو سوبجونكتيف، لا هادو كيتستعملوا الا كان سوجي ديفيرون. شوفوا هنايا il ماشي هي جو، هنايا جو هي جو، يعني نفس لو سوجي. الوغ هنا ملي تيكون عندك لو ميم سوجي غادي نستعمل لي زيكسبرسيون ديال لو ميم سوجي راه بحالهم غير كنبدلوا فيهم شي حاجه. اكسبرسيون دو بوت وغندير بين قوسين ميم سوجي، يعني عندهم علاقه باللي عندهم لو ميم سوجي. الوغ شنو هما لي زيكسبرسيون هما نفسهم غير تنغيروا فيهم شويه. كاين pour، حنا شفنا pour que، هنا غنشوفو pour. شفنا afin que غنشوفو afin de. شفنا à seule fin que غنشوفو à seule fin de. شفنا سميتو
شنو شفنا عاوتاني شفنا دون ليسبوار كو غنشوفو دون ليسبوار دو يعني بحال هاديك كنحيدوها كندير بلاصتها دو ولكن هادي ما كنديرش فيها دو كندير فيها غير بور دون ليسبوار دو دون لو بوت دو هادوك تاع دو مانيير كو دو فاسون كو غنديرو ماشي غنديرو دو مانيير دو مانيير ا دو مانيير ا دو فاسون ا داكوغ ما لاصقاش دو فاسون ا وشنو هو لو طون اللي كيتبعو لو طون هو لانفينيتيف يعني لو فيرب كنرجعو للاصل ديالو يعني كنرجعو فاش ما كانش مصرف داكوغ وغنطبقوا هاد القاعده على هاد الجمله اللي عندنا هنايا كيف ما قلت لكم لا بروميير فراز تكتبوها كيف ما هي ما كنبدلوهاش جو prends le bus d'accord je prends le bus وغندخل اون اكسبرسيون ديال لو بوت حيت لا فراز اللي فيها لو بوت هي رقم جوج مثلا انا غادي ندير بور نخلي نيت بور غادي ندير بور داكوغ هي اللي غادي ندير بور هنايا اش غيبان ليا لو فيرب وغنمشي لو فيرب ديال لا دوزيام فراز اللي هو هذا بارتيري ولي تابع هادي بور تابع سميتو ملي كندخل لا فراز اللي فيها لو بوت هي هادي داكوغ منين انا عندي لو ميم سوجي هذا هو هذا وغنستعمل بو وغيتبع لانفينيتيف اذا غنستغني على هذا لو برونون بيرسونيل حيت هذا كي رومبلاسي هذا وما غاديش ندير هذا لو برونون الثاني غنحيدو وعلاش حيت لو فيرب غنرجعو للاصل ديالو اللي هو بارتير غنرجعو لانفينيتيف وانتم كتعرفوا لي فيرب ان انفينيتيف ما كيتستعملش معاهم لي برونون بيرسونيل ونرجعو للاصل ديالو اللي هو بارتير وندير ا ليكول صافي Alors, je prends le bus pour partir à l'école. في الخرا تلقى الجمله هذه نعاود لكم هذه الجمله هذه ملي تيكون عندك لو ميم سوجي ما كنستعملوش لي زيكسبرسيون ديال لو بوت اللي شفنا قبيله ديال السوبجونكتيف نو كنستعملوا لي زيكسبرسيون ديال لو بوت اللي كيتبعون لانفينيتيف ديال لو ميم سوجي الو انا ملي كنعرف راسي بانه راه الجمله غنستعمل فيها لانفينيتيف اذا شنو غادي ندير اون فوا عندي لو ميم سوجي الاول كنحافظ عليه والثاني كنضرب عليه كنحيدو ما كيبقاش عندي وكنمشي لو فيرب اللي تابعو وكنردو في الاصل ديالو يعني قبل ما يتصرف وكنحصل الجمله ديالتي داكوغ كاينه واحد القضيه ردوا لها البال في هادي غادي نديروها هي سهله غير ردوا لها البال بحال النوع ديال الجمل مثلا تيقول لك جو travaille وتيدير كتعني je veux réussir je travaille je veux réussir لا فراز اللي فيها لو بوت كيف ما كتعرفوا دائما هي رقم جوج داكوغ بلا بغيت ندخل على اكسبرسيون ديال لو بوت وانا عندي لو ميم سوجي مزيان اذا هنا كتحدد لي بانه خاصني نستعمل لي زيكسبرسيون اللي تابعين لانفينيتيف وغادي نكتب لا بروميير فراز كيف ما كتبوها ليا ما غنبدل فيها والو جو travaille داكوغ انا مثلا بغيت نستي افان دو وندير مثلا افان دو بحال بور بحال لاجلي الوغ افان دو وعندي لو فيرب فو لو فيرب فو خصني نصرفو داكوغ غنصرفو ماشي غنصرفو صافي كيما قلت لكم هذا غنحيدو لو دوزيام سوجي غنحيدو لانه بحال هذا تي رومبلاسي هذا ولكن هذا غنرجعو للاصل تاع لانفينيتيف وغادي نقول افان دو vouloir vouloir وغادي ندير الجمله ونتبع لها غيوسير الوغ هنا كاين شويه ديال الثقل الجمله غادي شويه ثقيله اذا شنو اش كتقول لك القاعده الا عندك لو فيرب vouloir تيتبع واحد لو فيرب كيف ما كان نوعو تنضرب عليه وتنخلي الجمله غير هكا جو travaille afin de réussir اشتغل لكي انجح وقت ما شفتوا لو فيرب vouloir وقت ما شفتوا لو فيرب vouloir في اي جمله ديال لو بوت كنضربوا عليه وكنقبطوا لو فيرب الاخر اللي من موراه هو اللي كنحطو ديجا هو مصرف ما كاين زعما في الاصل ديالو داكوغ مثلا نعطيكم جمله اخرى وهذا الشيء ماشي بالضروره يكون لو ميم سوجي ممكن يكون حتى سوجي ديفيرون ماشي بالضروره مثلا
il fait du sport. Il veut maigrir. يعني كيدير السبور باش يضعف. الوغ لا فراز اللي فيها لو بوت هي il veut maigrir، هي اللي فيها لو بوت. داكوغ. اول حاجه بيان سور قبل ما ندخل ليكسبرسيون ديال لو بوت نشوف واش عندي لو ميم سوجي، غنلقى بانه عندي لو ميم سوجي، اذا غنستعمل هنايا لي زيكسبرسيون اللي كيتبعوا لانفينيتيف، وغادي نكتب il fait du sport. وغنمشي نشوف الجمله ديال وندخل اكسبرسيون ديال لو بوت مثلا بور. داكوغ. وغنشوف الجمله اشنو عندي فيرب فولوار مع لو فيرب ميغرير. وكيف ما قلت لكم القاعده كتقول لك الا عندك فولوار كتضرب عليه لانه كتجي ثقيله، وكنخلي فقط ميغرير وغادي نقول بور ميغرير. elle fait du sport pour maigrir. صافي. نتمنى تكونوا فهمتوا شويه الدرس هذا، راه ساهل حتى هو كيتبازا على لا كونجوغاسيون كيف ما قلت لكم. لو بوت باش زوين انه عندك لو ميم سوجي كتستعمل لي زيكسبرسيون ديال لي شنا قبيله اللي كيتبعهم الانفينيتيف، عندك سوجي مختلف كتستعمل دوك لي زيكسبرسيون اللي كيتبعهم لو سوبجونكتيف. نتمنى ان شاء الله نتلاقاو في حصه اخرى مع درس جديد وتمارين جداد. الله يسر.